اسمح لي، أحبابنا في العراق كثر، أتمنى الجميع أن يحدثك يا شيخ. ألو. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا أخ عبد الكريم من العراق، تفضل. تحية لك أخي الفاضل، وتحية للشيخ الزغبي محمد. حفظك الله. اسمحوا لي، أنا بصراحة يعني منذ زمن أحاول أن أتصل بكم ولا أستطيع، والآن قدر الله عز وجل. يا إخوة، تفضل. أنا من بغداد. نعم. أناديكم من بغداد. من ذا أصابك يا بغداد بالعين؟ ألست قد كنت يوما قرة العين؟ الله أكبر. أنا أناديكم من العراق. يا خليلي، هل في مصر عين حزينة تبكي على بغداد لعلي أعينها؟ يا شيخ محمد، أنا كنت معتقلا عند آلاف من أهل السنة رجالا ونساء، وحملوني أمانة، قالوا لو نفد من أهل الإسلام من ينصرنا استنجد بروسيا، استنجد بأي إنسان ينقذنا. حملت نساؤنا سفاحا في السجون. قتل أهل السنة ومحمدا ونبيا، حرقت اللحى يا شيخ، وضع في أدبار الشيوخ. طلب مني أن أحكي نكتة على أمي عائشة وعلى أبي بكر، فأبيت فبصقوا في وجهي، فوضعوا النجاسة على لحيتي. انقذوا أهل السنة ومحمدا ونبيا وإسلاما. حملت نساؤنا سفاحا. حملت انقذوا أهل السنة، انقذوا أطفال أهل السنة. تعالونا في الشوارع، حرقونا لأنس في عمر وبكر وعثمان وبهادلنا من أصحاب رسول الله ونحن في السجون. قالوا احكي لنا نكتة عن عائشة، قلنا لا، فقطعوا أصابعنا وقلعوا أظافرنا. يا شيخ، إني أحملك أمانة، اللهم اشهد إني بلغت. رأيت فتاة تغتصب وتقول والله أنا باكر، والله أنا حافظة القرآن، ثم قالت تنادي من يذهب إلى رسول الله ويقول عز الرجال عز الرجال. عرض رسول الله ينتهك يا شيخ. اسمع، بلغتك وأنا لا زالت أعراض الحرق على مكان حتى في جسمي، لأني فقط ابني اسمه عمر وبنت اسمها عائشة. لقد حرقوا طفلا في الفرن ووضعوا عليه البصل لأن اسمه عمر، عمره 3 سنوات، وقدموه لأبيه. ماذا؟ اللهم اشهد، اللهم انقذنا. هل من مغيث؟ أما من معتصم يغيث؟ أما من ابن تيمية معكم الله أخي عبد الكريم. نسأل الله جلت قدرته أن ينصركم على أعدائكم، وأن يعيد للعراق عزها وكرامتها ولأهل العراق. اصبروا وصابروا، فالله معكم، الله معكم، الله معكم. نحن جميعا معكم. كل الذي نملكه على هذا المنبر أن نقول كلمة الحق، وأن ندعو عامة المسلمين أن يرفعوا أيديهم للسماء، للعظيم، للقادر على كل شيء، أن ينصركم بإذن الله. نسأل الله ذلك. اصبروا وصابروا وأنتم إلى خير بإذن الله. قلوبنا معكم. حفظك الله يا أخي عبد الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله.